التمن الأحمر من الأكلات المفضلة عندي، وخاصة إذا تنطبخ بهاي الطريقة ما ينشبع منها. بالأول حطيت اللحم بالجدر ونحط شوية ملح ونغطي عليها لحد ما تتحمر ويجف المي. نضيف له بعد شوية مي ونعوفه. إذا تحبون طعم زيادة بالأكل ضيفوا قطعة زبدة لورباك على الزيت أو على الدهن. قليت بيها الطماطم ومعجون الطماطم، وحطيت اللحم المستوي والتمن المنقوع وتقريبا كوب ونص مي، كوبين تمن كوب ونص مي لأن بيها طماطم. حطيت قطعة زبدة حتى يتهدر، وهاي هي النتيجة النهائية لأكلتنا اليوم. أتمنى تجربوها، متأكدة راح تعجبكم، وعلينا وعليكم بألف عافية. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.